اهلا، احلى تحية للمتبعين ديالي الغزالين الفنين، فوق الراس وفوق العين. بغيت نشارك معكم واحد التقضيه صيفطاتها ليا الميمه الحنينه الحبيبة الغزالة ديالي. لا يخطي شي ولا حد الوالدين ديالو، لا يخطي شي واحد الوالدين ديالو، لا يخطيهم ليه، لا يخطيهم ليه. وبغيت ربي يكون ليا مع ميمتي ومع الامهات كاملين ومع الوالدين كاملين. بغيت ربي الله يبرعها في صحيحتها والله يبرعها في سمعها وفي عويناتها وفي البصر ديالها وفي الصحيحة، لا يخطيها عليا، لا يخطيها، لا هي لا با مساكن. قالت لي شنو خاصك بنتي؟ قلت لها حاجة، قلت لها كلشي كاين هنا، كلشي كاين. بغيت غير البلبوله د الشعير، ها هي صيفطتها ليا. يا سلام ما شاء الله. مع انا وليت نديرها بالخبز بالخميره البلدية، يعني تنشريوها من هنا، ولكن ماشي بلبوله هذيك، انا ما فهمتش شني ديال الخرطال ولا ما عرفت ديالاش. وميمتي لا يخطيك وتحية لك حارة يا ميمتي. بغيت ربي يبرعك في سمعك وفي شوف عويناتك وفي صحيحتك وفي عقيلك ميمتي، بغيت يبرعك بهم الله. لا يخطي شي واحد الميمات ديالو، لا يخطي شي واحد والديه. هذه التحية للوالدين كاملين، الابين والامهات والكل شيء. وصيفطت لي مسكينه البلبوله خير الله. صيفطت لي هذه شنو هذه، تقريبا السميده يمكن. وعرفتني تنموت على واحد الحاجة تاع حماق على سميتها الحمص، ما كاينش هنا، كاين حاجة اخرى في شكل اخر. ايوا وصيفطت لي الزبدة البلدية، ها هي. قالت لي الا بغيتي تصاوبي سمن حار، حيت شريت ديك النهار ديال هنا وما جاش زوين. صيفطت لي زيت العود، واخا باقي المهم باقي الزيت ما مطحونش. قالت لي ملي غيطحن الزيت راه غنصيفط لبنتي داكشي اللي بغات، 10 لتر ولا 5 لتر. وتحية حارة لكم امي، تحية حارة لبو. بغيت الميمات كلهم الله يبرعهم في صحيحاتهم وفي عويناتهم، يا رب تشوف فيهم، يا رب تشوف من هي مسلمة ومن هي خت هنا في بلاد الغربة. يا ربي شوف لي ربي في والديها، في باهم ميمتها، يا ربي شوف لينا في بواتنا وفي ميماتنا يا ربي الحبيب. يا المتبعات ديالي خليتكم بخير وعلى خير. انا عي بغيت نتشارك معاكم المهم وعدا تخربيق اخر، يعني حوايج عاديين هادو ديال الحمام، هذا صابون بلدي، هادو كيوسه، هادوك بلاش غتنشاركم معاكم. تنحماق عليكم امي، تنموت عليك الحبيبة ديالي والغزاله ديالي والفنه ديالي والعقل ديالي. انا تنحماق عليك الميمه الحبيبة. يلا تحية حارة للمتبعين ديالي، الناس الغزالين الحلوين. يلا تهلاو ليا في روسكم وما تنساوناش.